السلام عليكم شباب، نتمنى تكونوا بخير، كلشي على خير. donc في هذا الفيديو غنديروا واحد التوقع ديال شكون غيفوز كاس العالم ان شاء الله. غنبداو من الثمن النهائي حتى ال finale ان شاء الله. donc déjà كانوا تلعبوا بزاف ديال الماتشات، لعبات المانيا باراغواي، دازت الباراغواي، كانت واحد الصدمة اللي كبيرة صراحه، حيت المانيا عندهم فرقه زوينه. فرنسا بطبيعة الحال ضربت السويد، كندا ضربات جنوب افريقيا، المغرب الحمد لله ضربنا هولندا، البرتغال ضربوا البارح كرواتيا بشق الانفس، واخا ديك البيت في الاخر normalement راه فيه كاين ماشي مشكل. اسبانيا النمسا داز اسبانيا، الولايات المتحدة البوسنة دازت الولايات المتحده، السنغال بلجيكا دازت بلجيكا، البرازيل اليابان هما اول ماتش لعبوا في الثمن دازت البرازيل، كوت ديفوار النرويج دازت النرويج، المكسيك الاكوادور ربحات المكسيك، الانجليز والكونغو ربحات الانجليز. donc دابا حد الساعة في الافارقة المغرب بوحدو اللي دايز، باقا مصر، باقا غانا، باقا كاب فيرد. المهم نبداو بالارجنتين، ارجنتين كاب فيرد. كاب فيرد عندهم حارس زوين، داروا des groupes مزيانين، زعما داروا ماتشات كبار في ال départ ضد اسبانيا ضد الاوروغواي، mais je pense que الارجنتين قاس حالهم كاملين. donc الارجنتين. استراليا مصر لاعبين دابا نيت، donc يقدر فاش يتلاح هاد الفيديو يكون déjà لعبوا. مصر عندهم فريقه مزيانه، mais استراليا je pense عندهم expérience اكثر، donc استراليا. سويسرا déjà ضربات الجزائر، كولومبيا غانا، غانا صعيبة mais كولومبيا. دابا دور 16، باراغواي فرنسا. فرنسا ما فرنسا قبيحة، فرنسا قاصحة بزاف. باراغواي عندهم حارس مزيان، عندهم الميرون، عندهم فرقه ما بيهاش، mais فرنسا عندهم هجوم خارق. كندا المغرب ماتش صعيب، اغلبية حاقرين كندا، كندا فريق زوين، mais ان شاء الله الدراري الا كانوا مركزين ان شاء الله نحلوا هذاك المشكل ديال ماركي قدام الشبكه، je pense غيكون خير ان شاء الله. donc فرنسا المغرب. البرتغال اسبانيا كلاسيكو، احسن ماتش تفرجت فيه هو البرتغال اسبانيا في 2018. بصراحة باغي البرتغال دوز، mais كرواتيا وحلو معاها دير بصح، je pense اسبانيا غدوز. امريكا بلجيكا، امريكان je pense مقلعين مزيان، افضل لاعب عندهم خدا حمراء. بلجيكا تا هي ما ماشي شي حاجه، ما عرفتش نقول لك، نقدر نقول لك امريكان. البرازيل النرويج، هذا ماتش قاصح، تقريبا اقصح ماتش هاد الساعة. برازيل النرويج، النرويج عندهم هجوم خارق، نوسا هالاند تلعب ديال بنفيكا، عندهم فرقه مزيانه، mais البرازيل ما صعيب صراحه، ماتش صعيب، mais je pense انشيلوتي غيقضي غرضه. مكسيك الانجليز ماتش قاصح، مكسيك عندهم فرقه واعرة كيلعبوا بالروح، عندهم خيمينيز، عندهم بزاف ديال اللعابه ناضيين، عندهم واحد العزوه تا هو ناضي. mais الانجليز هاري كاين، توخيل تا هو عنده واحد اللاعب اللي واقعي بزاف، كنظن الانجليز. الارجنتين استراليا، واحد الماتش اللي كان déjà في 2022، mais je pense الارجنتين غدوز. سويسرا كولومبيا ماتش قاصح، mais je pense كولومبيا تصدروا المجموعة ديالهم على البرتغال، كنظن كولومبيا. فرنسا المغرب ماتش قاصح بزاف، ماتش قاصح، المغرب قلعين صراحة. فرنسا mais je pense كنشوف اوليسي مبابي عندهم هجوم خارق، كذبش عليك فرنسا. donc اسبانيا الولايات المتحدة، اسبانيا oui بصراحة تقدر دير ال USA بروجو، mais كنظن اسبانيا الا كان لامين يامال في نهارو راه قدر، بيدري تا هو اسبانيا. البرازيل الانجليز، توخيل اكثر مدربين ما عنديش معاهم، توخيل انشيلوتي ماتش قاصح بزاف، mais كنظن اش نقول لك، نقدر نقول لك البرازيل، نقدر نقول لك الانجليز، 50% 50%، mais غنعطيها للبرازيل. الارجنتين كولومبيا déjà لعبوا finale ديال كوبا امريكا، ربحات الارجنتين، زعما كولومبيا زعما تنتقم كولومبيا، mais je pense ما كنظنش. الارجنتين. demi-finale ويلي ويلي، فرنسا اسبانيا، تقريبا اقصح ماتش ممكن تخيلو، وهذا تقدر نقول لك هو ال finale بالنسبة ليا، mais je pense فرنسا مقلعه مزيان بزاف فرنسا. البرازيل ارجنتين، وعلى ناري وعلى ديو، كنظن انشيلوتي يقدر يديرها. كاين ارجنتين زعما ال finale ديال 2022 غيتعاود. فرنسا قبيحة، فرنسا ما يمكنش، عندهم دفاع مزيان، صليبه اوباميكانو، عندهم هجوم خارق، عندهم جوج فرقات، اوليسي مبابي ديمبيلي دوي شرقي، تخيل مع شرقي وما كيلعبش. فرنسا je pense ما بعيدة كل البعد على كاع الفراقي، واخا الارجنتين واخا اسبانيا، mais فرنسا هي الاولى. donc voilà فيديو سالا، ان شاء الله يكون خير. نتمنى علاش للمغرب يدوز كاع، يدوز ال finale، كلشي قريب عند الله. الا مشينا match par match ان شاء الله يكون خير، and see you tomorrow.